سيد متانين، هذا المستهل إلك حتى يحفظك الحسن إن شاء الله الليلة. سيد متانين بس إشارة وداعتك ولد الحشد غياره. سيد متانين بس إشارة وداعتك ولد الحشد غياره. شنو جوابك وياي؟ نبنيها حضرتك، نبنيها إن شاء الله ويا قائم آل محمد، نبني حضرة البقيع. صلوا على محمد وآل محمد. سيد متانين بس إشارة وداعتك ولد الحشد غياره. نبنيها حضرتك، نبنيها حضرتك، نبنيها لا تخجل ولا تظل صافن. نبنيها حضرتك، نبنيها حضرتك، نبنيها حضرتك. الله سيد وداعت علي يا ابن الزكية، ننتظر أمر القيادة وهاي هي، ننتظر أمر القيادة وهاي هي. إلا نمشي لك مشي من الغاضرية، يلا إلا يمك نسوي الليالي الحسينية، ويمك نسوي الليالي الحسين. الله يا بالمآذن هالخبر نذيعه، هذا ابو محمد بن وبقيعه. بالمآذن هالخبر نذيعه، هذا ابو محمد بن وبقيعه. نبنيها حضرتك، نبنيها. ارفع ايدك شباب. نبنيها افتخار افتخار. نبنيها حضرتك، نبنيها يلا نبنيها. فدوة هي. الله وحق جرحك نظل رحل الإشارة، خبر بنيانك يا غالي بانتظاره. ثقيل. وحق جرحك نظل رحل الإشارة، خبر بنيانك يا غالي بانتظاره. والله ما نرضى البقيع بلا زيارة، والله ما سمع المظلوم. والله ما نرضى البقيع إلا نبنيها منارة بصف منارة، إلا حيرة تحتاروا على النواصب من تنادي باسمك المواكب. حيرة تحتاروا على النواصب من تنادي باسمك شو الصيح؟ نبنيها فدوة. ونها نبنيها نبنيها. الله هيك ونسوي العزائب نس حضرتك لخادم الإمام الحسن ذرية الزهراء السيد علي الموسوي. هيك ونسوي العزائب نص حضرتك، والقصائد مستهلها احنا بخدمتك، والقصائد مستهلها احنا من اخوك حسين احبابك اجتك، من اخوك حسين احبابك. من علينا الفاطمة نمدها سفرتك، من علينا الفاطمة
إيه بالمواكب تصرخ الحناجر، تفضل الزاد الحسن يا زاير. بالمواكب تصرخ الحناجر، تفضل الزاد الحسن يا زاير. شو تصيح؟ إيه خلي بالك يمها. إيه نبنيها هلا حفظك الليل الحسن. نبنيها حضرتك نبنيها، نبنيها. ايوه حق وحشة بقيعك يا ولينا، احنا تربات الطفوف وتدربينا، احنا تربات الطفوف وتدربينا. فتوى من ارض النجف لو بس تجينا، ها فتوى من صوت صيح. فتوى من ارض النجف شو نسوي؟ نخلص الموصل ونقصد للمدينة، نخلص الموصل. الله نوصل لها زمرة النفاقي، هي تعرف غيرة العراقي. نوصل لها زمرة النفاقي، هي تعرف غيرة العراق. شو تصيح؟ نبني هلا نبنيها حضرتك ان شاء الله ويا الحجة. نبنيها يا الله يا الله. الله ايوه حق وحشة بقيعك يا ولينا، ايوه حق وحشة بقيعك يا ولينا، احنا تربات الطفوف وتدربينا. فتوى من ارض النجف لو بس تجينا. صيح نخلص الموصل ونقصد للمدينة، خلص الموصل ونقصد. الله يا نوصل لها زمرة النفاقي، هي تعرف غيرة العراقي. نبنيها حضرتك نبنيها، نبنيها نبنيها نبنيها. الله فكروا يمحونك بهدم المقابر، فكروا يمحونك بهدم المقابر، ما دروا انت مكانك بالضماير، ما دروا انت مكانك بالضماير. غصبا عليهم يجي الموعود باكر، غصبا عليهم يجي يا حجة الله، غصبا. شو نسوي بعد؟ ويمك نقيم المجالس والشعائر، ويمك نقيم المجالس والشعائر. بالختام تقبل المآتم، نظرة منك ردنا يا ابو جاسم. بالختام تقبل المآتم، نظرة منك ردنا يا ابو جاسم. نبنيها حضرتك نبنيها نبنيها